السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يليق بعظمته وكبريائه، والحمد لله على آلائه ونعمائه، والحمد لله على نعمة الإيمان وعلى نعمة القرآن، والصلاة والسلام على سيد الإنس والجان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. أخواتي في الله، إن الله تعالى بعث الأنبياء والمرسلين إلى هذا العالم لإخراج الناس من الظلمات إلى النور الساطع المبين، فأرسل الله تعالى السيد آدم قبل كل نبي، ثم أرسل الله تعالى في الأخير نبينا محمدا المجتبى خاتما للنبيين والمرسلين، فأوصى الله تعالى إليه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. أيتها الأخوات المسلمات والحاضرون الكرام، إن التعليم هو حق أساسي من حقوق الإنسان، وهو يلعب دورا حيويا في تنمية المجتمعات والأمم، ومن بين الفئات التي تحتاج إلى اهتمام خاص في مجال التعليم تأتي النساء، حيث أن تعليمهن يساهم بشكل مباشر في التقدم الاجتماعي والاقتصادي، والتعليم يمنح المرأة القدرة على اتخاذ قرارات مستقلة بشأن حياتها وحياة أسرتها. تمكين المرأة من خلال التعليم يساعد في تعزيز مكانتها في المجتمع، لأن طلب هذا العلم الشرعي فريضة من فرائض الدين وواجب من واجبات شريعتنا الإسلامية، لأنه هو السبب الرئيسي الحقيقي في تشريف الإنسان على سائر المخلوقات، كما أخبرنا الرب تعالى في قصة سيدنا آدم مع الملائكة المقربين، فقال: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.